هذه واحد الماكينة صغيره، شوفوا التحفة هذه بحال شكل l'artisanat décor، وكتسمعوا الموسيقى اللي تدير. انا غنزيد لكم تسمعوا. كنت دايزه في الشارع ومن بعد تنشوف عند هذا الاخ هذا. شحال تدير الثمن؟ 120 درهم. 120 درهم. والله حتى رخيصة، ونقدروا نزوروه مرة اخرى. اللي بغى يتعرف عليها وبغى يشوفها ولا يشريها، هاد الشارع سميتو بولفار باستو. هذا بولفار باستو. قدام امام محل قريش. امام محل قريش. ها هو حاط هنايا قريشي، ها هو شوف شنو حاط، هذاك الشيء غزال. هنا غادي نحاول ندخل لداخل نوريكم واحد الديكورات، غادي نوريكم. شوفوا كنت دايزه صدفة وتيبين لي ولي عنده هذا الشيء غزال، تحفة تحفة. شوفوا هذا الهاتف قديم. شو هذا الشيء، شوف هذه كاميرا سينما، شفتوها؟ والله اللي بغى يزورو يجي عنده، ولا بغى يشري شي حاجة. هذا راه كان غير في شحال تيدير هذا؟ شحال تيدير هذا؟ 150، 3000 ريال. والله تشدوا، فهمتي؟ كتمشي راس، فهمتيني؟ كتسمي شي حاجة تسمى كيتشدوا، فهمت؟ الله، هادو كلهم عندهم الموسيقى. عنده شوف شو اللي بغى يدير شي ديكورات في الدار ولا شي حاجة، ها انتم حاولوا اتصلوا به، كاين في الشارع. والله الا زوين هذا الشيء، غزال والله الا. هادو هما الهدايا اللي تخصنا ناخذو في المناسبات ديالنا اللي بقاو عندنا الذكرى. هادو راها من القديم، هادو في ايام السلاطين، ملي كان السلطان والسلطان والسلطان جا الملك، وحنا كنشوفوا هذا الشيء. شكرا بزاف على ها انتم تشوفوا كاين حدا قرشي، القرشي. ها انتم الا بغيتوا تتعرفوا عليه، معروف بزاف والله. الا عنده شي حاجة اللي خصو هذا والله الا خصنا نتعرفوا عليه ضروري ومؤكد. ما مستعدينش، ما كنخدينا داك التليفون القديم اولا ديك الماكينة هذه اللي هي نتاع l'artisanat القديمة. وشكرا لك. وعندهم هذاك الشيء خلاص راه معروفين، ولكن هذا الشيء الجديد القديم ديالنا هو اللي خصنا نتعرفوا عليه.